اللي يبيع خلي يبيع، واللي ما يعرف قدرك لا يعرف قدرك. احنا للأسف ناس ما نعرف نحط مقياس حق المحبة. إذا جينا نحب 100%، نعطي كل اللي بقلبنا، مو سذاجة ولا غباء، بس هو لأن احنا ناس نقيين من داخل، ونتوقع أن دائما الطرف الثاني راح يبادلنا نفس القد من المحبة، راح يتحملنا إذا زعلنا، راح يتحملنا إذا أخطأنا، مو كأنه ينطر علينا أدنات الدون علشان بس يختفي ويروح. إلى كل من توقعت منه بأنه يكون موجود في أصعب حالاتي وما لقيته، شكرا، لأني اليوم تعلمت من الصح من الخطأ، من اللي قلبه يسوى أنه هو يكون على يمناي، ومن اللي أقول له عفى الله عما سلف. علي تلعب ولك ليش أنا مقصر ببيش، اموت وانت اللي تعيش ولا تليش.